سنقوم اليوم بمراجعة الدروس السابقة يا أصدقاء. السلام الله عليكم شباب، وإن شاء الله تكونوا في خير وصحة وعافية. اليوم بيكون معنا درس مراجعة للدروس السابقة، وأيضا بنتعرف على الموقع الاستيراد والتصدير الذي بنحطه في الرابط في وصف الفيديو. بنلاقي رابط بينقلنا إلى كل الملفات الذي أخذناها في الدروس السابقة، وأيضا في الدروس الذي بناخذها في الدروس الأيام القادمة بتكون موجودة في السيرفر، ونقدر ننزلها ونعمل لها عملية استيراد. مثل ما بنشوف طبعا أكيد الكل بيعرف إنه يدخل إلى بنك المواقع بالإنترنت، سواء بالبحث عبر جوجل أو بالرابط المحفوظ عنده. بيدخل إلى تصفح بالإنترنت مع بنك المواقع، بيدخل في الرابط. إذا كان منزل كتطبيق بيقدر يفتحها كتطبيق أو يفتحها عبر كروم الذي يناسبه. ندخل في بنك المواقع بدون إنترنت. طبعا تحب تطلع على دروس تخص بنك المواقع بدون إنترنت، بتلاقيها في القناة موجودة وتقدر تتصفحها وتطلع عليها. بننتظر يفتح معانا. طبعا بتقدر انك تحل كاش اور ريكوست ريفرش مانوال عشان يكون كله متكيش معاك ويكون اقل استهلاك للانترنت. ايضا بتختار الفري بروكسي، وتختار بننقل القائمة الجانبية في الأعلى. في معانا قائمة جانبية في الأعلى بنختار بيست سيرفيس. في معانا الخرائط الذهنية رقم 2 بننقر عليها. بنجي الآن نشوف من الخرائط رقم 2 بنعمل عملية استيراد التصدير. طبعا نحب ان احنا اذا احنا نحب ان احنا نفتحها في تبويب منفصل، بننقر على السهم الخارج في قائمة العنوان في الخرائط الذهنية 2. في معنا قائمة، في معنا فول سكرين، وفي معنا فتح في تبويب جانبي. تختار فول سكرين او التبويب الجانبي الذي يناسبك. هذا رابط السيرفر الذي بتلاقوه في وصف الفيديو، في كل المشاريع الذي بنشتغل فيها في الخرائط الذهنية. تحب انك تطلع على كل معلومات تخص الخرائط الذهنية، سواء من سلسلة اليوتيوب أو أي روابط خارجية تخص الجانب هذا. وأيضا تقدر تتعلم على الهدف الأساسي الذي احنا شغالين فيه في الخرائط الذهنية والمراحل التي نمر فيها. طبعا بنمر بمرحلة ان احنا بنزود قدرات الذاكرة، وايضا بنمر الى ان احنا بنقدر نرتب بيانات ونولد افكار لموضوع معين، ونقدر نصنف ونقدر نعمل عملية تجميع معلومات. والمرحلة الثانية بندخل في أساسيات برمجية بسيطة، ونتعلم أشياء تخص الأمور البرمجية الأساسية. وأيضا بتنتقل بشكل تدريجي إلى أن تكون إنشاء محترف في عالم تحليل البيانات. وأيضا بشكل أوتوماتيكي بتنتقل تدريجيا إلى أنك تكون محترف في البرمجة بصورة بدون إدراك كبير أو جهد كبير قد يهلكك في تعلم البرمجة نفسها. بيكون كلها خطوات بسيطة بنتعلمها ونتقدم فيها، وكله بيمشي إن شاء الله تمام. طبعا تقدر تنزل أي ملف موجود معنا في الملفات الخاصة بالخرائط الذهنية. بتنزل مثلا أي ملف، بتعمل له داونلود، بيظهر عندك خيارات أقل إنها خيارات إدارة. بتعمل لها داونلود أو تحميل، بيظهر معك باللغة العربية تحميل، تنقر على تحميل. بصورة أي ملف تحتاجه في الأيام القادمة بيكون موجود معك. تعمل له عملية تنزيل وينزل معك مباشرة. مجرد إنك تكون بس في الخرائط الذهنية موجود، مجرد إنك تدخل في الخرائط الذهنية بشكل مباشر. مجرد إنك تدخل في الخرائط الذهنية مثل ما تعلمنا بالسابق، بتدخل في الخرائط الذهنية رقم 2 بشكل مباشر. تقدر تعمل عملية استيراد، تحدد الملف الذي نزلته مثلا سواء كان 1 2 3 الذي نزلته من السيرفر. مباشرة بتقوم عملية تأكيد، وتختار الشكل الذي تحبه، الشكل البنية الذي تناسبك. مثلا هذا الشكل الذي يناسبك طبعا. وشيء جميل انك تقدر انك تراجع كل المعلومات السابقة التي قمناها بعملية استيراد وتصدير. وايضا الشيء الجميل مثل ما ذكرنا، لو معك كلام في الجوال بتقدر تذاكر مذاكرة جميلة، وايضا بتأرشف الملفات كامل ونتعلم كيف نعمل عملية التصدير. مجرد نحن نعمل عملية شغل معين، بنعمل عملية تصدير، بنقدر نصدرها ك SMM
أو كملف جيسون أو PNG أو SVG. طبعا بنتكلم على SMM. مجرد نحن بنقوم عملية تأكيد بيقوم بعملية تنزيل الملف. طبعا في حال كان الملف بصيغة .txt وتحاب انك تعمل عملية تصدير، بتعمل مباشرة. لو جينا مثلا الملف كان بصيغة .txt، بتحب انك تخليه كنسخة احتياطية بتخليها، او انك تغير الاسم إعادة تسمية، بتنقر اي اسم تحبه وتعمل .smm. مثلا نخزنها رقم 4، نفترض ان هذا كان الخريطة الذهنية الخاصة بالدرس الرابع، ونعمل .smm يكون موجود معنا تخزن، ونضيفه مثلا ضمن الدروس الخاصة بالخرائط الذهنية. نعمل عملية نقل، نفترض من باب الافتراض، وندخل إلى الخرائط الذهنية الخاصة مثلا بدرس معين أو مادة معين. بتعمل عملية جداول، كل جدول يعني بتعمل مجلدات، كل مجلد مثلا باسم المادة الذي بتشتغل فيها، تعمل معها النقل هنا بحيث أنه يكون موجودة الدروس، تقدر تعمل عملية استيراد وعملية تصدير لأي وقت للدروس الذي أنت تحتاجها مباشرة. أي مثلا تصدير الملف الثاني، نحب إن احنا نشتغل بالملف الثاني الذي كان معنا، الملف الثاني نختار الملف الثاني، بنلاقي الملف الثاني نزل معنا. نحب إن احنا نغير الشكل مثل ما ذكرنا، بنغير الشكل الذي يناسبنا. بتكون بهذه الطريقة تقدر تراجع، وأيضا بتقدر إنك تأرشف كل المعلومات وكل الملفات التي تحتاجها بطريقة جدا سهلة وجميلة إن شاء الله. ونبقى على الدروس القادمة ونتابع كل الدروس إن شاء الله.